هاي اللحظات الأخيرة من حياة القطة الصغيرة، عم تتنفس بعدها. شو؟ قومي. هاي اخوتها عم يشمشموها. قومي بربورة. شو شعورك واختك عم تموت؟ هاي آخر لحظات. شو ليه؟ قومي شدي حالك شوي. شو بدك انت؟ شو بدك؟ طلع فيني هون. شو بدك؟ ما في مجال اكل، ما في. اكلت سوس لحالك، اكلت سوس مزبوط ولا لا؟ طعميت اختك شي؟ طعميتها لاختك؟ ما طعميت. لا ما طعميت، بلا كذب. طعميك وري؟ شوفوا اختكم مرضانة عم تموت. بيري؟ طيب شوية حنية على بنتك، شوية حنية هيك، بربع ليرة حنية. لك أنا سهران للصبح بعدني عليها. هات نشوف إذا بنحطك على الطاولة. شو؟ موجوعة؟ موجوعة بربورة؟ يعني حليب حطينا لك، أكل وحشينا لك ببطنك، وكل شيء حطينا لك، شو نعمل لك يعني بعد؟ بربورة. قومي نشوف. بوتشو بوتشو بوتشو. ما بينفع الحكي. شو بدك؟ تطلع لعندي؟ تطلع لهون؟ تعالي. شو بقولوا؟ عم تطلع روحك يعني؟ ما بعرف شو بدي اسوي لك بعد يعني. دواء وجبنا لك، اكل وطعمنا لك، شو اعمل لك بعد؟ والله ما بعرف. شو بدك؟ شو وصيتك الأخيرة؟ بوشو؟ لك يلا هسه بتروحي على الجنة لفوق، مو بتموتي صغيرة. ما فيها شي، كلياتنا هيك على الحياة، يعني واحد يموت قبل الثاني بس كلياتنا رايحين لهنيك. بربورة. شو شو تكو تكو. لا تفكري حالك ميتة لحالك، ها نحن كلنا حواليكي. بيري بتعرفي انك انت بالعواطف؟ بالعواطف ابدا. بنتك هاي ولي؟ طلع شلون بيري ولا فارقة معها، ولا فارقة معها بربورة. بربورة تطلع روحها هاي. شو صورة؟ بما انه صار الدبان يجي عليكي معناتها روحك خالصة يا حبيبتي، معناتها خالص كازك. بولو بولو شدي همتك، يلا يلا بربولة، يلا بربولة. ها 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 يلا بربولة، يلا ها كمان شوي تحركي. شو شو بربورة؟ بس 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 بس. بوچو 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 بوچو. يلا سنفورة، والله عندك جفاف كثير، بس شو نعمل لك يعني؟ شو نعمل له؟ جيب لك مي ولا ايه؟ تعال جرب جيب لك مي، خليني اوقف التسجيل وجيب لك مي. شو رايك جيب لك مي؟ سقيناها مي، حطيناها سرنكين مي. شو بربورة؟ شو كيفو بعد الميات؟ يلا شدي همتك شوي، شدي شدي. ها حلك، يلا حطينا ايدك هاي قدام. ايوه كوتشي. ها صارت طلع الميات. ولي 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 Don't die today. يوم العيد. نفس اللحظة اللي مات فيها صدام حسين راح تموتي. بوتشو بوتشو بيري، ولا إحساس ولا شرف ولا ضمير. بربورة زهيوة، بدي اقعد انا اصورها. بوجو فيقي، استيقظي بوجو. لا تفتلي عيونك هيك، لا تستسلمي. شو بدك؟ يقول قطط ولا إحساس ولا ضمير ولا شرف. لك أختك هاي يا كلب الكلاب، أختك. تعال شوفوا لها. سبحان الله، القطط اللي ما قدرت أعطيهم أسماء ماتوا ثنتين. انجز انجزي انجزي بطة. شو أعمل لك؟ شو عم تنادي لي؟ شو بدك فاضيلك أنا هلا؟ شو؟ عم تحكي معي؟ عم تحكي معي؟ عم تحكي معي؟ شو بدك؟ شو؟ طب شو أعمل لك يعني؟ شدي همتك شوي أنت كمان. موجوعة، بعرف موجوعة، بس شو أعمل لك؟ مشوارين امبارح رحت على جبت لها دواء، مشوارين. ليكو أما وين نايمة؟ أما ولا فارقة معها. شو بدك؟ شو بدك؟ احط لك زيت؟ خليني اسكر احط لك زيت لشوف شو الوضع تبع الزيت. هذه بعد الزيت. شو؟ صرنا أحسن؟ صرنا أحسن؟ شو؟ منيح اللي حاضرة مشان ما تقولي لي بكرة أنا بنتك، إنك أنا يعني قتلت لك بنتك. عم تستنوها؟ شو؟ شو بدك؟ رش البخاخ تبع الذبان. شو؟ تنزل لتحت؟ طيب طيب. شايفين حقنة الزيت كيف ظلت بقفاها، لا دخلت ولا طلعت. خلاص محلك، ما حدا عتبان عليك يا بنت الحلال. صارت الساعة 6 الصبح، هلا الساعة 6 صباحا. شو بربورة؟ شو بربورة؟ بوجو بوجو خالصة. شو ليه؟ قومي شدي همتك نشوف. طيب نتركها شوي. هاي بعد مضي ساعة رجعنا لها. بوشي لا تزال تتألم، لا تزال تتألم. وهون يعني عيادات بيطرية بهالوقت ما في، وامبارح العيادات البيطرية يعني بيقصوا، بياخدوا على القطة مثل ما بياخدوا على الولد، يعني بدهم ميزانية يعني. صار لها ساعتين على الحال. شو أعمل لك يعني؟ شو أقدر أسوي لك؟ ما حدا حيتعاطف معك يعني. هاي الناس بتآمن بقتل بعضها، بتتعاطف معك. شكليات هاي عيادات البيطرية، شكليات هاي بس مشان يقولوا إنه إنسانيين، ولا بيهفوا عليك قد ما بيهفوا على ولد صغير، وبيعطوك دواء غلط. امبارح دوايين ما زبطوا معك. خلص أنا معك، شو بكي؟ شو بكي؟ ولو لا تكبري الموضوع، موتي كلها موتي، كلنا رح نموت. في ناس طلقة براسها راحت، أنا لو ما عندي هيك كنت ريحتك والله، بس ما عندي هالشغلات. يعني الناس كلها عم تموت عيني، ما قصة الحياة ما كثير واحد يتمسك فيها، شو بدك بالقصة؟ كنت عم تلعبي مع اخواتك، ليك مو سائلين عنك، يعني هدول بيتغالب الحياة معهم. لك امك نفسها ليك وين كانت قبل شوي، خلص شو بدك بالقصة؟ تيسري، روحي ارتاحي. حاولنا معك والله، حاولنا جهدنا يعني، بس الحياة سيئة يا بنت الحلال. خليني اقعد انا بدل ما انا مقرفص. اخواتك عم يلعبوا، انتبهتي انه اخواتك عم يلعبوا ولا صاير معك شيء؟ شوفوا تنفسها كلها على 3 عدات، ها، 1 2 3، 1 2 3، 1 2، شايفين؟ يلا بربورة البربورة، يلا ومنلعب. شو ولا الدلال هلا؟ كلنا انوجعنا لك، انا اسناني بقلعهم بايدي. بوتشو بوتشو. حنضل سوا لآخر لحظة. يلا انت عم تلوميني؟ أنا ما خايف على فكرة، ها؟ تلوميني ما تلوميني ما بتفرق معي، تبتزيني عاطفيا هلا، أنا عارفان حالي، عملت اللي بعرفه. تمام؟ اللي بعرفه عملت، جبنا لك دواء من برا وجبنا لك أمور. حاك على هالشعب المنتف. دول غير دول في إسعاف حيوانات، إذا جبنا هون إسعاف حيوانات بيفضحونا الشعب العظيم. طبعا هو ما في إسعاف حيوانات هون، بس عم أقول إذا في يعني. يلا شدي همتك، قومي تحركي لنا نشوف. خليني بلا اسوي حركة وارجع نكمل. ما نفعت الحركة ما. هلا ودعتنا، ودعتنا القطة الصغيرة. شو يعني ولا فكرتك متي؟ والنفس مقطوع عندك، طلع هيك ما عم ها رجعت تتنفس، رجعت تتنفس، كان قبل شي واقفة. شو تعبانة؟ بعرف تعبانة. مي عطيناكي، حليب عطيناكي، زيت عطيناكي، أكل عطيناكي، سواء أكل سوائل يعني. رجعت لقصة العنعنة. شو بدك؟ يلا شدي همتك يلا. خلص عم دركم. بطنها ليه؟ بطنها منفوخة. بدك دلكك؟ شايفين؟ كأنه بده دلك على بطنه. كوتشو، طولي بالك هلا بتقومي. طيب أعطيك من طاقتي، نستخدم معك علم الطاقة. تعي خلاص، إذا أنت عم ترتاحي على المساج بنمسج لك. شو القصة؟ لاحظوا إنه أنا بس شيل إيدي بتبلش تصيح. طلع عيرولها دقيقتين بتبلش تصيح إنه بدها مساج يعني. نشوف بتزبط ولا ما بتزبط. شايفين؟ رجعت، شايفين؟ بدها مساج. بوجي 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 بوجي. معي معي معي. شفتوا؟ خلاص عرفنا، مش حسيبك خلاص. يا حنوني يا حنوني، بدك مين يمسج لك يا عيني؟ موجوعة؟ خلاص ولا يهمك ولا يهمك. خلاص ولا يهمك. بوتشو بوتشو بوتشو، تعال نمسك على الجهة الثانية بلكي. تعال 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 بوتشو بوتشو، تعال نام على الجنب هذا. طولي بالك لنشوف. ها كمان هون مساج منيح يعني. ايه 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 ايه. بدك تنوجعي بأول الجهة، تنوجعي، معلش معلش، المهم تطيبي. بوتشو بوتشو بوتشو، يلا هلا بدنا نطيب بدنا نطيب، يلا. ها كنتي مثل الخرقة قبل شوي، ما منتمي من كل فكرتك متي أنا، هلا رجعتي تتنفسي منيح. فرجيني القلب عندك؟ وهذا القلب شلون؟ لا تبيضوا عيونك، لا تبيض عيونك، يلا يلا شدي همتك. ها هاي نحن عم عمل لك دكتور أنا. يو شو هالريحة عم تطلعيها، والله يمكن هذا إمساك قديم. يلا طولي بالك، معلش، متحمل متحمل، كلنا متحمل. يلا شوي منا شوي منك، يلا كملي كملي يا بطة، كملي كملي يا بطة. بطونو عم توجعنو. يلا عيني يلا. صحصح شوي. طب وين الأكل اللي حقلنا لك إياه هلا؟ هذا لا نزل ولا أنا موجود ببطنك، بطنك فاضية يا بنت الحلال. يلا يا بطوطة. يلا يا بطوطة يلا. شو؟ خفيش خفيش، مش لحالك. يلا. بسبوسة صارت الساعة 7، بسبوسة بتجي الناس تعيد هلق. يلا نلقيك عم تلعبي. جبنا لك طابة بجرس، طابة بجرس. لمين جبنا طابة بجرس؟ ليك خيي يكون عم يلعب هو وأمه. ريح ظهري شوي، طولي بالك شوي. إذا بدك تقع بالمي بدك تموتها. رجع هذا في دواء السطل، رجع في دواء. لا بلا فلسفة، عم قول لك في دواء. شايفين ثمار الرمان؟ لك اجوا عصافير. يلا بطبوطة، يلا ارتحتي على المساج، نامي لك شوي. ايه شو اللي متي؟ ماتت، ماتت لوسي. آخر لحظات ماتت. شو؟ بعد فيك شوية نفس؟ ها؟ شو؟ طيب خلينا نهزك هيك شوي، بلكي تشدي همتك شوي. بربورة. طلع فيني، طلع فيني، لا تطفي عيونك. قوي لنا حالك شوي، قوي لنا حالك شوي، يلا. ها شو بدنا نعيش؟ بدنا نعيش. تكو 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 تكو. لا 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 تلوي راسك، لا. طيب ارتاحي. هي بتخرج الروح، بتطلع روح، خلصت. باي باي. شوفي لنا شو في بالكواكب الأخرى، ها؟ مريخ، زحل، بلوتوس. خلص هيك آخر لحظات، فهمنا بدك تموتي، يعني كلياتنا رح نموت. بجوز نموت ما نلاقي حدا حدينا. تمام عيني؟ ها؟ تشوكو تشوكو. يلا تذكريني، ها؟ كلنا بالخير. رايح على زحل، على المريخ، على عطارد، على مجرة درب التبانة، على مجرة ثانية ما بنعرفها. بجوز يطلع لك جناحات هلا، بجوز يطلع لك شغلات ما بنعرف، ما حدا بيعرف، ما حدا بيعرف. بجوز تخلقي بني آدم، بجوز تخلقي رائد فضاء، كائن فضائي. تمام؟ لأنه الفراعنة كانوا يحبوا القطط كتير، كانوا يعطوكم تماثيل، ما بنعرف شو السر. بجوز لأنه أنتو يعني عندكم ميزات. يلا شدي همتك، ما بدناش نموت هلا. طيب يلا بدك تموتي موتي، تمام؟ ديري بالك على حالك.